بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار الفرنسية. اليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي زوند ميكانيك بروغريسيف. طريقة التمرين ديالنا كتقول pour déterminer la vitesse des ultrasons dans l'air, on réalise le montage expérimental suivant R1, R2 et 32 récepteurs. إذا المونتاج ديالنا هو هذا. الأساس فيه هو يكون عندنا واحد ليميتور. هاد ليميتور إيمي اون أوند ultrasonore. هاد كنديرو في الطريق ديالها دو ريسيبتور R1 و R2 لي ان اوسيلوسكوب. إذا هنا هاد ليميتور إيمي اون أوند لومينوز. هاد دو ريسيبتور حنا كنديروهم في الطريق ديالها. اللي عندنا مهم هو ان لا ديستونس ما بين هاد دو ريسيبتور كتكون عندنا معروفه لان حنا اللي كنحددوها فاش كنديرو ريسيبتور 1 وكنديرو مورا لو ريسيبتور 2. لا ديستونس كنقدروا نقيسوها لان هذا سي ان مونتاج اكسبيريمونتال، نقدروا نقيسو داك لا ديستونس كنقدروا نحدوها ما فيهاش مشكل. وهاد لوسيلوسكوب من ليكرون ديالو كنقدروا من بعد ما كتسجلوا لي دو سينيو لو سينيال غوسي باغ R1 و لو سينيال غوسي باغ R2 كنقدروا من خلال لا سونسيبيليتي اوريزونتال اللي غتلقاوها عطاوها لنا هنايا هي اس اش. كنقدروا من خلال لا سونسيبيليتي اوريزونتال نلقاو لو روتار ما بين لي دو سينيو، وبالتالي نقدروا نحسبوا لا فيتاس دو بروباغاسيون لوند كما غنشوفوا في هذا التمرين. دا قالك لي زوند ultra sonores sont émises par l'émetteur sous forme de salve. يعني دفعات. Les signaux reçus par R1 et R2 sont représentés sur la figure 2. Dans la figure 2 هي هذه. On donne la vitesse de balayage، يعني هي اللي قلت لكم سميتها sensibilité horizontale. هذه كتقول لنا بان كل ديفيزيون هكا اوريزونتال، كل ديفيزيون مشيتي هكا ديفيزيون اوريزونتال ها شحال لو طون كيكافئها. يعني في هذا لو سولوغرام اللي عندنا هنا كل ديفيزيون اوريزونتال كتكافئها 0.1 ملي سكوند. Question 1. قالك déterminer le retard taux séparant la réception des ondes. نمشيو لعند لا فيغور ديالنا هي هادي. لا ناخدو هاد لو سينيال هذا مثلا ها فوقاش تستقبل هنا، ناخدو هاد لو بوين هنا نبحثو على اختها هنا هي هادي. إذا شحال نكاو عندنا ولا ناخدو مثلا هادي مع هادي. المهم ناخدو دو بوان بحال يا اما بداية ديال الاستقبال لوند يا اما فاش كانت ماكسيمال. خدو دو زانستون يكونو بحال وحسبو شحال من كارو هكا بيناتهم اوريزونتالمون. عندنا 1 2 3 4. عندنا 4 ديفيزيون. و لا سونسيبيليتي اوريزونتال شفناها قبيله في لي دوني عطاوها لنا. لا سونسيبيليتي اوريزونتال هي 0.1 ملي سكوند باغ ديفيزيون. إذا d'après la figure d'après la figure 2 on a taux هي 4 KO fois SH. إذا غتجينا هي 4 fois 0.1. إذا taux غيجينا هو 0.4 ملي سكوند. La question 2. Calculer la célérité des ondes ultrasonores dans l'air. On donne D. شنو هي D؟ هي la distance ما بين les deux récepteurs هي 13,6 cm. إذا عندنا la distance qui sépare les deux récepteurs وعندنا le retard ما بين les deux récepteurs نقدروا نحسبوا la vitesse بكل سهولة من خلال العلاقة اللي شفناها في الدرس. شنو في الدرس بيننا la vitesse كتساوي لنا la distance ما بين 2 points. إذا لا ديستونس هنا لي دو بوان اللي غناخدو هما R1 et R2 على لا ديغي اللي بيناتهم هي لو روتار طو. إذا في إذا هنا R1 R2 على طو في غتجينا هي شحال لا ديستونس هي 13,6 سنتيمتر. نحولو هادي سا بويسونس موان 2 على طو قلنا هو 0.4 ملي سكوند نحولوها نضربو في 10 سا بويسونس موان 3. إذا غنلقاو فينا في تيكال 340 متر سكوند موان 1. Dans la question suivante, la célérité des ondes ultrasonores dans un gaz de masse molaire M, la masse molaire du gaz, de température T, c'est-à-dire la température absolue, est donnée par la relation V est égale à la racine de gamma, c'est-à-dire une constante R fois T sur M. R, la constante des gaz parfaits et gamma une constante son unité.
إذا الغاما ما عندهاش لونيتي، و ار هي هادي لونيتي ديالها هي الكيلوغرام في المتر كاري في المول موان زان في الكيلفين موان زان في السكوند موان دو. غاما سون يونيتي و لا ماس مولير كتكون بالغرام باغ مول. قالك 3 vérifier par analyse dimensionnelle que la relation 1 est homogène. إذا هنا نمشيو نديرو l'analyse dimensionnelle ديالنا، ناخدو العلاقة اللي عندنا في شنو هي لا غاسين كاري ديال غاما فوا ار فوا تي سور ام. الآن غندوزو لي ديمونسيون كنديرو معقوفات. إذا هنا غنديرو لا غاسين. إذا غاما ما عندهاش اون ديمونسيون لأن ما سون يونيتي. ار غنمشيو لونيتي ديال ار شنو هي قالك هي بالكيلوغرام. إذا الكيلوغرام هي لا ماس في المتر كاري. إذا المتر هي لونغور الديمونسيون ديالها كيكافئ اون لونغور. هادشي حنا شفناه في داك الفيديو اللي شرحنا فيه لاناليز ديمونسيونيل. الكيلفين هادي اون طومبيراتور. إذا لا طومبيراتور ما كنرمزوهاش بالتي كنرمزوها بتيتا. تيتا موان زان سكوند موان دو. إذا قلنا هي الكيلوغرام في المتر كاري في المول موان زان. إذا المول هي ان لا كونسيت ماتيير لو سامبل ديالها هو ان مينوسكول، ولكن في هاد لاناليز ديمونسيون كنرمزوها بان كبيرة. إذا ان موان زان. إذا قلنا ها هي إذا عندنا كيلوغرام في المتر كاري. إذا الكيلوغرام هو اون ماس ام. المتر سي اون ديستونس يعني ال. المول موان زان هي ان على بويسونس موان زان كونسيت ماتير. إذا كونسيت ماتير كنرمزولها بان. كيلفين هادي طومبيراتور. إذا رمزت لها بتيتا. سكوند موان دو. إذا هادي السكوند هو لو طون. إذا غنديرو هنا تي موان دو مزيان فوا تي. هادشي كله فوا تي. إذا هادي تي لا طومبيراتور. تي هي لا طومبيراتور. إذا غنديرو لها تيتا أس واحد ما عندهاش هادي على ام. هادي شنو هي ام؟ هي لا ماس مولير. لا ماس مولير هي باش بالغرام. إذا الغرام هو اون ماس، المول هو الكونتيت ماتيير. إذا جينا الغرام قلنا كيكافئ ديمونسيون ديالو هو اون ماس، والمول موان زان يعني هو كونتيت ماتيير على بويسونس موان زان. إذا هنا سامبليفيو. إذا لا ماس تمشي مع لا ماس، الكونتيت ماتيير موان زان تمشي كونتيت ماتيير مع موان زان. إذا شنو غادي يبقى لنا؟ يبقى لنا بأن في الديمونسيون ديالها هو حتى هنا عندنا هاد تيتا موان زان لا طومبيراتور، لأن هنا غتمشي مع هاد لا طومبيراتور لأن هادي موان زان وهادي تيتا غتمشي. يبقى لنا بأن في هي ال أو كاري يعني اون ديستونس على بويسونس دو. ما ننساش لا غاسين ديالي اللي كاينة عندي في تي موان دو في لو طون على بويسونس موان دو. إذا نحيدو لو كاري مع لا غاسين. إذا غيبقى لنا ديمونسيون ديال في هو اون ديستونس فوا لو طون على بويسونس موان زان، وهادشي اللي عندنا معروف. إذا في كتكون بالمتر سكوند موان زان هادي لونيتي، وبالتالي الديمونسيون ديالها يكون هو اون ديستونس على لو طون. إذا هاد لا غولاسيون اي هوموجين. دونك لا غولاسيون اي هوموجين. دونك لا غولاسيون اي هوموجين. est homogène. مزيان. إذا لا كيسيون سويفونت قالك calculer la vitesse de propagation des ondes ultrasoniques dans l'air à la température θ كتساوي 20 degrés Celsius. إذا العلاقة اللي نحسبو بها لا فيتاس دو بروباغاسيون من خلال لا température هي العلاقة اللي عطاونا هنايا، العلاقة اللي تأكدنا من l'homogenéité ديالها. إذا قلنا V est égal شنو هي لا غاسين ديال غاما فوا ار فوا تي على ام. هذه العلاقة اللي تأكدنا منها. إذا غنديرو لي دوني ديالنا. إذا غاما عطاوها لنا هي 1,39 فوا ار عطاوها لنا هي 8.315 و تي عطاو لنا هي 20 دوغري سلسيوس نحولوها للكلفين غنزيدو 273.15 على لا ماس مولير ديال ليغ هي 29. إذا غنديرو لابليكاسيون نيميريك ديالنا نلقاو بأن في إت إيكال
342 mètres secondes moins 1.